الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها قليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان عجل على Şu iller resimlerim اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل